باش نتعداو البارتي نتاع لي روكيت نكملوا في الاكتيفيتي 10 نمشيو لينونسي قالنا سوا لا باز دوني جيستيون دو نوت سي بون كملناها هذيك شنو اللي عملنا توا عملنا كرياسيون نتاع الباز كرياسيون نتاع لي تابل عملنا لي شون primaires étrangères et les types d'échanges. On a les relations à binet. On a rempli les tables. Je vais la question 4, la création des requêtes. Créer les requêtes ci-dessous et les enregistrer dans des fichiers texte. Des fichiers texte dans le dossier C2.2021-22, 3e SI, votre nom et prénom, activité 10. Les requêtes, on sous forme de fichiers texte. علاش خاطر SQLite يعطينا صحيح لا بوسيبيليتي باش نكتبوا لهنا كود اس كيو ال باغ كونتر ما نجموش نسجلوه داكور كي تجي باش تسجلوا لهنا داكور تراسيلك تسجلوا في فيشي اكستيريور فيشي تكست نخدموا الريكيت الاولانيه النوسيون تاع الريكيت جديده عليكم دونك باش جو في لا بريزونتي بتي ا بتي قالنا لهنا afficher les noms et les prénoms de tous les élèves. نجي للتابل. تابل élève يحب يفيشي اللقب والاسم يحب يفيشي اللقب والاسم نتاع les élèves الكل. اما seulement النو لي برينون لاي دي والسيكسيون والنيفو ما يفيشيهمش. احنا كيفاش باش نعملوا؟ تو عندنا تابل ديجا معبيه بكل باش نكتبوا كود SQL الSQL هذا c'est un langage اللي نجموا نكومونيكيو به مع الباز دوني نتاعنا باش نكتبوا كود SQL qui permet de باش يعمل سيليكسيون seulement على النوم والبرينون سيليكسيون بالعربي معناها باش نختاروا اختيار باش نختاروا النوم والبرينون باش نكتبوا لهنا select نو فيرغول برينون باش نحط اسم التابل اللي باش ناخذ منها خاطر نو برينون باش ناخذهم التابل شنو التابل اليف select nom et prénom from table اليف نعمل exécuter يعطيني ريزولتا لهنا في البارتي تابل تشوفوا لهنا حط لي نو برينون هكا هو حط لي الاسامي الكل دونك هذه الروكيت الاولانيه باش نسجلها باش نسميها روكيت ا علاش سميتها روكيت ا خاطر احنا نخدموا في الكيستيون ا وقت اللي عملتها روكيت ا حط لي فيشي سونز اكستنسيون باش نعاود نسجلها ونحط لها الاكستنسيون تاعها .txt فيشي سامبل نجموا نحطوا l'extension .sql كي تحط .sql هو à l'origine c'est un fichier texte simple juste عندنا extension باش احنا نعقلوا بها من بعد اللي هو هذاك فيه دي روكيت SQL دونك كي نحلها لهنا نجم نحلها تو بالنوت باد بلس بلس ولا باي اديتور عادي سو فورم دان تكست الروكيت القديمه هذيك نفسخوها الفيشي الغلط نتعداو الكيستيون اللي من بعد افيشي لي نون لي برينون تو دابور اللي كتبته سانتاكس اللي كتبته انا تو كاتب سيليكت نون برينون فروم اليف الفورما هذايا كي نحلوا لهنا نحلوا جوجل كي نحلوا كروم ونعملوا ريشيرش على روكيت SQL pardon نعطينا الفورم جينيرال نتاع لي روكيت نتاعنا عندنا لهنا روكيت نحطوا سيليكت نحطوا اسامي لي شون نتاعنا نحط فروم ونحط اسم التابل نتاعي هذه دو فاسون جينيرال نرجعوا احنا للروكيت نتاعنا حطينا سيليكت اسامي لي شون نتاعنا فروم اسم التابل نتاعنا دونك باش نتعدى توا للروكيت الثانيه afficher les noms et les prénoms qui مقبله في select معناتها باش نخلي نوم prénom des élèves dont le niveau est égal à 4
باش نزيد كونديسيون نجي لهنا نحط وير بالعربي معناتها حيث اللي الكونديسيون نتاعها شنو؟ النيفو ايجالا 4 باش نجي نكتب لهنا نيفو ايجال ا 4 نعمل اكزيكوتي حط لي قبيله كانوا 4 4000 توا حط لي 3 نمشي نعمل فيريفيكاسيون اسكو لي دوني هذوكم صحاح ولا غالطين اللي النيفو نتاعهم 4 هما 3 اهو عندي كريم سلمى واحلام نثبت في الريزولتا كريم سلمى واحلام دونك ريزولتا صحيح هذه الغوكيت الثانيه نمشي نعمل انغوريستري او كلهنا جي انغوريستري باغ ايغور على نفس الفيشي القديم جو مي سوي ترومبي باش نحي الوير هذايا نعاود نسجل باش نصلح اللي كنت كاتبه رجعت الوير باش نعمل سيلكت باش نختار فيشي جديد نكليكي على الفيشي القديم علاش باش يعطيني الاسم نتاعو ما نقعدش انا شاك فوا نكتب في الاسم مره اخرى ونبدل هذايا بي ونعمل انغوريستري دونك هذايا الروكيت الثانيه كي نجي نشوفوها سي ان فيشي تكست سامبل. Question suivante. Afficher les noms et les prénoms des élèves dont le niveau est égal à 4 et appartiennent à la section SI. في الوير عندي دو كونديسيون ما عنديش كونديسيون واحده. في لي دو كونديسيون مانيش باش نحط دو وير باغ كونتر باش نحط اند ما بيناتهم. باش نجي لهنا الاند معناها اي باش نكتب واللي عندهم السيكسيون ايجال بيسكو سيكسيون هي شين دو كاركتير باش نحطها اونتر كوت وباش نكتب اس اي باش نعمل اكزيكوتي خرج لي كريم وسلمى باش نشوفوا الريزولتا اسكو صحيحه ولا غلط. النيفو 4 عندي 3 قبيله شفناهم كريم سلمى واحلام باغ كونتر شكون اللي فيهم اس اي كان كريم وسلمى نجيو لهنا نلقاوها كريم وسلمى دونك الريكيت صحيحه باش نعمل انغوريستري ما نكليكيش على الديسكيت ديريكتومون نكليكي لهنا سيليكت فايل على خاطرش نختار فيشي جديد نكليك على واحد منهم نبدل هذه روكيت سي انغوريستري. Requête suivante. Afficher les ID, les noms, les prénoms, les sections et les niveaux des élèves dont le niveau est égal à 4 appartiennent à la section SI. اللي بالاصفر هذوما هما لي كونديسيون نشوفوهم نلقاوهم ما تبدلوش ما تبدلت لي لهنا كان باش نزيد الاي دي والسيكسيون والنيفو دونك باش نجي لهنا نحط بحذاها اي دي فيرغول سيكسيون ونيفو باش نعمل اكزيكوتيشن نشوف الريزولتا من المفروض جوست يخليها لي كيما هكا كريم وسلمى باغ كونتر يزيدني لي اي دي والسيكسيون والنيفو نتاعها دونك خليها نفس لي دوني كريم وسلمى باغ كونتر زادني لي كولون اللي انا حطيتهم له من غادي باش نعمل انغوريستري سيليكت ا فايل تو سيف باش نحط لهنا روكيت دي في الروكيت دي لهنا عندي اون اوتر مانيير باش نعملها في بلاصه نقعد نكتب في الليشون الكل نجم نعاود الكتيبه هذيك الكل باتوال كي نحط اتوال اش معناتها معناها راني حاجتي بالليشون الكل تعطيني لو ميم ريزولتا كي نعمل اكزيكوتي عملت ايرور شوفوا من بعدنا شنو دونك لهنا اش عملت جوست نفسخ هذيك ونعاود نكتبها بتيتر فما ان كاركتير إليزيبل دونك فسخت هكا ليتوال وعاودت كتبتها الى ايتي اكزيكوتي افيك سوكسي عطاني نفس الريزولتا نفس لي كولون الكل داكور بالطبيعه كان اللي عندهم نيفو 4 وسيكسيون اس اي دونك هذه الدوزيام ميثود مانيش باش نكرازي بها الميثود الفيشي الاخر باش نعمل كوبيي تو سامبلومون بيسكو هو فيشي تكست باش نجي لهنا باش نكتب لهنا بروميير ميثود
والدوزيام ميثود هاك لي فيشي هذوما نبعثهم لكم. وصلنا les ID, afficher les ID des élèves qui ont des moyennes supérieures à 14 dont le code matière est M. باش نخليكم تخدموا حتى لهنا ومن بعد نخدموا الباقي. D'accord.